بيني وبينك شحال من مرة فقتي في الصباح شفتي في المراية وقلتي هاد النهار غنبدل حياتي، هاد النهار غنبدا داك المشروع، هاد النهار غنبدا نتعلم ديك الحاجة، هاد النهار غادي نقطع ديك العادة. وداز نهار وداز سيمانه وداز شهر ولقيتي راسك مازال في نفس البلاصة. واش عارفه علاش ما درتي والو؟ حيت خايفة، خايفة وخايفة بزاف، خايفة من كلام الناس، خايفة تفشلي، خايفة يضحكوا عليك، وخايفة تنجحي وتلقاي راسك مسؤولة على حياتك. بيني وبينك راه اصعب حاجة هي نواجهوا الحقيقة. حنا كنختاروا نبقاو في بلاصتنا حيت الالم اللي كنعرفوه احسن من الامل اللي مازال ما عرفناهش. كنقولوا مازال ما لقيتش الوقت المناسب، ولكن قولي لي واش كاين شي وقت مناسب باش تعيشي؟ واش كاين شي وقت مناسب باش تعيشي حياتك؟ راه الوقت المناسب غير كذبه اخترعناها باش نبردو على راسنا من عذاب الضمير. الحقيقة هي انك كتسناي الكمال، la perfection، والكمال كذبه عمر، كذبه كبر من كذبه الوقت. تخيلي معايا من العام واش بغيتي تكوني كتقولي يا ريت كون بديت، ولا بغيتي تكوني كتقولي الحمد لله اللي بديت. الفرق بينك وبين الناس اللي واصلين ماشي الزهر وماشي الذكاء الخارق، الفرق هو انهم زعموا قبلوا يكونوا ناقصين في الاول، وانتي عندك واحد القوة لداخل، واحد الشرارة طفيتيها. علاش؟ حيت خفتي تشعلي الضو وتصدمي الناس اللي مولفين بيك في الظلمة. نوضي بداي بداكشي اللي عندك، بالوسائل اللي عندك وبالظروف اللي انتي فيها دابا. ما تسنيش الدعم من شي حد حيت انتي هي السند الاول لراسك. ما بغيتكش غير تسمعي هادشي وتنساي، بغيتك تاخدي ورقة وستيلو وتكتبي حاجة واحدة، غير حاجة واحدة صغيرة غديريها غدا، حاجة عندها علاقة بحلمك اللي غبرتيه لداخل وما تقوليها حتى شي واحد. خليها بيني وبينك وبين راسك وبدايها، حيت الفعل هو الدواء الوحيد للخوف. عارفه شنو هو المر في هاد الحقيقة؟ هو ان الوقت ما كيرجعش، القطار اللي كيتسناك اليوم غدا يقدر يبدل السكة ديالو. انتي ماشي شجرة باش تبقاي نابته في بلاصة وحده كينشفوا عروقها، انتي انسان وعندك رجلين باش كتمشاي، وعندك عقل باش كتخططي، وعندك قلب باش تغامري. بيني وبينك واش كاينه شي حاجة كتستاهل تضحي بعمرك على قبلها من غير الحلم ديالك؟ فكري فيها مزيان. وبيني وبينك فكري في هادي، النهار اللي غنمشيو فيه من هاد الدنيا ما غندموش على الحاجات اللي درناهم وغلطنا فيهم، غندمو على الحاجات اللي كانوا بين يدينا وما درناهمش. ما تخليش حياتك تكون مجرد ارشيف لشي كتاب ما عمرك ما كتبتيه. كوني انتي هي الحكاية، وكوني انتي هي البطلة اللي زعمات واخا قلبها كيرجف بالشك. الحياة قصيرة بزاف باش نعيشوها وحنا خايفين. تهلاي في راسك وعرفي باللي الضو اللي محتاجه ليه راه ديما كاين لداخل ديالك. السلام عليكم، نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله.